برحب بيكم في بيردي أكاديمي. معاكم بيردي، والنهاردة إن شاء الله هنتكلم على هوديني سوفت وير. مقدمة ليه introduction. حقيقة برنامج هوديني من أقوى البرامج في مجال الفيجوال إفكت، وهو بيعتبر اندستري ستاندرد، بمعنى معظم الشركات الكبرى في مجال الفيجوال إفكت بتعتمده كبرنامج رئيسي في عمل المؤثرات البصرية أو الفيجوال إفكت، أو إحنا بنختصرها VFX. يعني برنامج هوديني من أقوى البرامج في المجال دوت. وأنت إذا أنت حابب تتعلم أو تشتغل في المجال دوت، مجال صناعة المؤثرات البصرية في الأفلام، فالبرنامج دوت هو أهم برنامج لازم تتعلمه. الحقيقة برنامج هوديني هو برنامج سهل وممتع جدا، لكن هو بيتطلب وقت طويل في الدراسة، لأن أنت بتبني تقريبا في كل حاجة from scratch. صحيح هو في تولز جاهزة زي الشيلف تولز، دي موجودة فيه، ودي بتقدر تنزل لك افكت او تولز او ورك فلو كامل جاهز، وتختصر عليك وقت اللي انت تبني الاشياء ديت فروم سكراتش، لكن انت بتحتاج تعدل عليها. وفي نفس الوقت انت لازم تعرف البرنامج هاو ذا سيستم ورك عشان تقدر تعدل عليها او تبني تولز انت فروم سكراتش. الحقيقه برنامج هوديني الفرق بينه وبين البرامج التانية نوت بيز بمعنى نفترض ان انت اشتريت علبه ليجو. تمام، ليجو مثلا لبلدوزر فنفترض، يعني فانت بتشتري الليجو ده بيكون قطعة صح، وانت بتجمعهم بعد كده على الشكل اللي انت عايزه. مثلا بتتبع الاستراكشر اللي موجودة وبتجمعه، فبيعطيك البلدوزر دوت بخصائص معينة. فالهوديني نفس الموضوع بالظبط. النود ديت هي نفس الليجو، قطع الليجو، كل نود ليها فايدة معينة أو خصائص معينة في الاستخدام. فأنت بتجمع كل قطعة. أنت في الأول بيبقى عندك نوت تري تحت بعض. طبعا هنشوف الكلام ده كله عملي على البرنامج، وبتعطيك الإفكت اللي أنت عايزه أو التولز اللي أنت عايزها، بعكس البرامج التانية مبنية بنظام التولز، بيكون فيها تولز جاهزة، أنت بس كل ما عليك اللي أنت تعدل عليها، فتعليمها بيكون أسهل، والنتيجة اللي بتديها لك بتكون أسرع، لان انت ما بتضطرش ان انت تبني تولز فروم سكراتش. انت بتستخدم التولز الموجوده جاهزه، وبتعدل بس على الباراميترز، او بتجمع التولز دي ببعضها. معظم البرامج زي 3 ستوديو ماكس، مايا، سينما 4 دي، كل البرامج اللي فيها تولز. انما هوديني بيست نود، تمام، يعني مبني على النود. طيب انا ليه اغلب نفسي واتعلم الهوديني اصلا، او ايه مميزات الهوديني؟ الحقيقه زي ما قلت الاول، هو كاندستري ستاندر، يعني انت عشان تشتغل في المجال ده لازم تكون تعرف السوفت وير ده، خصوصا لو انت هتشتغل في شركه كبرى او في الشركات الكبرى لازم تعرف السوفت وير ده. ثانيا فرصتك في الحصول على وظيفه بتكون اقوى، لان المنافسه في الهوديني اقل عن السوفت ويرات التانية زي 3 ستوديو ماكس ومايا، لان اليوزرز اللي بيستخدموا البرامج دول اكتر بكتير، بعكس الهوديني اليوزرز بيبقوا اقل نسبيا. ليه؟ لان السوفت وير هو مش صعب، لكن هو بيتطلب وقت في التعليم. دي الميزة التانية. الميزة التالتة اللي هو very realistic، بيعطيك نتيجة واقعية جدا عن أي سوفت وير تاني موجود. ورك فلو اللي فيه مثلا للفلويدز أو للأوشن، نظام الفلويد أو الأوشن اللي فيه قوي جدا، أقوى من أي سوفت وير تاني موجود. عشان كده هو المعتمد في الأفلام، لأن هو نتيجته واقعية جدا كبرنامج للفيجوال افكت. ميزة أخرى فيه برضو اللي هو فيه نظام البروسيجر، اللي أنت بتقدر لو أنت مثلا بنيت تول أو بنيت افكت، بتقدر تعدل عليه بسهولة، وبتقدر تغير الاوبجكت اللي انت مستخدمه في البداية خالص. فلنفترض مثلا انت عايز تبني بناية، والبناية دي بتنهدم مثلا، فانت بنيت البناية ديت وبنيت التولز الريجيد بادي او التولز ديستراكشن، وجاء الكلاينت وطلب منك والله البناية دي مش عجباني، غيرها لي ببناية تانية. فالموضوع بسيط جدا، اللي انت تقدر تغير البناية دي ببناية أخرى، أو تغير السيارة دي بسيارة أخرى، أو تغير المكتب ده بمكتب آخر، أو الكاركتر ده بكاركتر آخر، أو أي شيء. التغيير فيه بيكون سهل جدا، بعكس السوفت ويرات التانية بيكون صعب جدا. ليه؟ لأن أنت بتبقى بالفعل عملت بليندنج بين أشياء كتيرة، فبيكون صعب إن أنت
ترجع على البداية خالص وتغير المشهد اللي عندك. ليه؟ لأن بيكون حصل زي ما حكيت بليندنج بين التولز وبعضها، وكتير بتضطر ان انت تعمل ميرج بين الاشياء ديت، فبيكون صعب جدا ان انت ترجع تغير شيء او تعدل شيء، بيكون التعديل صعب على الرغم التولز نفسها بتكون سهلة الاستعمال. لكن دي ميزة أخرى برنامج هوديني، غير اللي هو كمان ميزة تانية اللي هو برنامج ممتع. اللي انت حقيقة انت ما بتشبعش من البرنامج دوت، لأن هو بيكون فيه تحدي للعقل، وبيكون فيه منطقية عالية جدا، وانت اللي بتكون متحكم في كل شيء فيه، زي الجيمز، زي كأنك بتلعب جيمز بتوصل ليفل 1 وليفل 2 وليفل 3. ميزة تانية اللي انت بتبني التولز اللي انت عايزها بالشكل اللي انت عايزه، ما بتبقاش مفروض عليك او بيبقى ليها ليميتد. يعني السوفت ويرات التانية تولز فيها صحيح بتغطي معظم الاستخدامات، لكن في الاول في الاخر بيبقى فيها ليميتيشن، بيبقى فيها حد معين بيقيدك، ما تقدرش تطلع لو في شيء معين في خيالك عايز تنفذه، او فانكشن معينة، وظائف معينة بتكون صعبة. بعكس الهوديني تقدر تبني اي تولز انت عايزها، لكن ده طبعا بيجي على حساب الوقت اللي انت بتضطر ان انت تقعد اوقات طويلة قدام الهوديني تتعلمه اكتر من اي سوفت وير. لكن ان شاء الله هدفنا في فيردي اكاديمي اللي احنا نعمل توتوريالز باللغة العربية، فنحاول نقلص الوقت في تعلم البرنامج الحقيقي. خصوصا الهوديني بيتطلب منك فهم كامل، بعكس السوفت ويرات التانية برضو ما بتطلبش منك فهم اكتر منها حفظ. يعني انت بتبقى حافظ هتستخدم التولز ديت مع التولز دي والتولز دي، او تتفرج على توتوريالز 10-15 دقيقة وتطلع منها الافكت اللي انت عايزه. هوديني ما بيشتغلش بالشكل دوت، لان هوديني داخل فيه اشياء كتيرة جدا. الكود داخل فيه، في اشياء فيها اللي هي السيستمز اللي فيه، اللي هي الدوب والبوب والسوب والفوب، كل الاشياء ديت عشان انت تطلع افكت فيه لازم تبقى انت ملم باشياء كتيرة، فده بياخد وقت اطول طبعا. هدفنا برضو في بيردي اكاديمي اننا نوصل معلومة بأبسط طريقة وباللغة العربية، عشان يحصل اليوزر أو المستخدم على فهم شامل للدرس. طبعا في منا كتيرة كعرب ما بيجدوش اللغة الإنجليزية، وفي نفس الوقت الكورسات كمان غالية. يعني معظم الكورسات الموجودة في هوديني بتبتدي من 50 ل$70، وبتطلع مثلا لحد 800 أو $900. وكمان الكورس دوت بيكون خاص بجزئية معينة، يعني ده مش شامل البرنامج ككل، لا هو خاص بجزئية معينة في البرنامج. طبعا بيبقى تكلفة، وفي نفس الوقت وقت طويل جدا، عشان يعني ممكن انت تتفرج على الكورس مرتين 3 عشان تقدر تستوعبه، ومش هتستوعبه كله لو انت، خصوصا لو انت مش قوي في اللغة الانجليزية، تضطر ان انت تتفرج على كورسات تانية، تدور على مصادر اخرى تحصل بيها على المعلومة اللي انت عايزها. والموضوع دوت بياخد وقت طويل جدا ومجهود كبير جدا عشان تحصل المعلومة دي. فالحقيقة ده هدف رئيسي للأكاديمي، اللي احنا نسري المحتوى العربي خصوصا في مجال الكمبيوتر جرافيكس، ونساعد الآخرين ونوصل المعلومة. فبتمنى الجميع يستفاد، وإن شاء الله هيكون الشرح سهل وبسيط وبيوصل المعلومة في أسرع وقت، وبيختصر وقت وجهد على اليوزر، على المستخدمين. وإن شاء الله بتمنى التوفيق للجميع.